ضروري يخبطني هي هالضربة. ضروري يخبطني هي هالضربة. ليك حسين في ضرب sniper عرفتهم. Yo. شو؟ Thank you. راح اروح على شو اسمه هاي السامبل ولا برا برا بركي هيك medkit. هذا اذا قلت لي medkit او shield خيي اعطينا. يعني chest، فيش chest كمان. فوق ما في. تاكل تفاح، فيش 5 تفاحات او 6. باخذ شو اسمه بالاول، باخذ bandages. هيك قصدي طول. مين قال؟ اكرم. لقيت اسم، لقيت مينيزم. ايه حسين معي bandages كمان. يلا جيتك انا جاي. هاي هاي بعد معك وحدة يا فؤاد؟ نعم؟ بعد معك وحدة يمكن ما كفوني، ما بعرف هلا بالكفو. لا ما انا استعملته. على القد، على القد جايين. 75 على القد. خيي صار يطلع اكثر. صار يطلع. ماروني يا زلمة. بباب الحارة قد ايه في chest ات؟ تقريبا نص كيلو. طبعا. انا بدي سمج. جوا ليك في بعد rift هون، نروح من هيدي الجهة احسن. الدكان عندي. ايوه انت لما الميل. المهم والله عمري rift مين هم يوصل. حدا معه ميني هي؟ هلا ان شاء الله بنلاقي روح. في عندكم تفضل. بتعرفوا انا رح اكرج كرزة سريعة على ال station شوية. Bandages. ماشي. Okay لقيت campfire ولقيت big shield، خلاص يلا. يلا camp يلا ممكن نوصل. خلي ال campfire انا وياكم. طلعت بالغلط يا bro، بالغلط. P90 و minis. رح اقرا ال minis هلا قبل ما افتح ال storm. صراحة مضطر كب ال big. انا معي محل. معيش محل. حامل ال bandages. يلا يا الله الله. بصراحة رجعت لورا، بطل فيني لا اروح على rift ولا هيك حظي. علم قلت بفتح بس وبفل طلع لي P90 و minis. بعد ما قرأت rift. خيي ما انا رجعت لاخذ ال big shield، قلت له ما حدا صارت من ال storm. رجعت بدي اخذ rift، صرت كثير بعيد عنه، ما عرفت اوصل. لا خليها فوق. في campfire خليها لوصل. في drop حل. شو في عندك؟ يلا يمكن ما اوصل. خذ انت، خذ انت، انا اقص منك. لا. ولا فوق. okay. يمكن ما اوصل. ما هي يا زلمه. بل توصل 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 توصل. دقيقة. يمكن اوعك تفوت. لا لا لا. حدا يطرق rift، وين ال rift يلي هون؟ انا معي شو اسمه، معي launch pad، احطه واروح لعند باشا. حطه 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 اطلع لعنده، حطه اطلع لعنده. انا فيني اظهر، فيني اظهر من ال storm. انا جاي لعندك، انا جاي لعندك. okay طلع لعنده. تعال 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 عندي، تعال عندي، تعال عندي، نزل عندي، نزل عندي، نزل عندي، نزل عندي، خلص نزل عندي. ايه هلا عندي. بس تحب تنزل لعندي في launch pad تحت. اخي انزل في launch pad، ليه بدك تضلك واقف تحت؟ فوق قصدي، طب خليك شو بعمل؟ هلا نرجع بنروح على ال launch pad ونروح على ال zone الثاني. ايه يا جماعة حرام عليكم، بدك تنزل يعني. نروح على ثاني launch pad اللي حطيتوها قصدي؟ بعيد خيي، حطيتها حد محمد لحتى ما يهرب. بعدها المهم؟ ما بعرف. نازل ماشي خيي. يا حد يا حد. ليك إذا قدرت تجيب ال bandages كبيتهم أنا. وين؟ عشان فؤاد. يا محمد. ماشي. مهنتنا خيي. إذا فيك خلاص اطلع، خلاص اطلع. طبعا خلاص اطلع اطلع. طلعت انت؟ يا خلاص. خلينا هلا بالأول نمشي على شو اسمه على الصوم. تعرف يا ريتنا كسرناها لهيدي ال launch pad. العالم بوجهي. كسرتوها؟ يا ريت. heavy sniper. كبرت شي sniper. okay. عالم على rift هاي جريس. العالم بوجهي، العالم بوجهي بالبيت. فؤاد بده يهيئ. بدنا نحط campfire. يعني علقوا مع حدا بس انه علقانين مع حدا west. طرقوا rift. مش انه ما فيك ترتاح يا زلمه. لك يا الله ليك بلش يعمروا هول west، تخيلات. طلعوا ببرج ايفل هيدا. هو هذا. لكن روح عند حسين، عند حسين. تعال حمام. واحد knock. اثنين. طيب مين بده يعطيني bandages؟ واحد knock. مين بده يعطيني bandages؟ وينه؟ وينه؟ وراك، وراك. في عالم ورانا عم بعنصر. في اثنين بوجه عند هاي. انا اللي عملت له knock، اللي عملت له knock بجريسي مات ولا شو؟ انا عايز bandages. انا فايت على حدا من جريسي. احمد علي معك ما نزل. شباب مين يجي يساعدني؟ تعال تعال. شباب في عالم بوجهي. ايوه في هون بوجهي عالم. في علي عالم. انا عندك. انا انت بوجهي. استعمل rift go. Rift go. انا فايز معه يلا. انا قتلت هذا اللي بي spawn هي ناقصني بعد الجزء. ايوه طالعين لعندكم، طالعين وراكم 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 وراكم. انا عم تحكيني؟ ايه وراكم ورانا. bro معي؟ بدي اوزع حدا، بدي اوزع حدا. ابو انا لا تقدر كمل يا زلمه. طيب وين كبيتوا ال bandages؟ عندك؟ ال loot هي. جايب معي campfire. Bandages. هيجت انا هيجت بهالدق. هذا sniper. انا هيجت بهالدق معلم. يلا snipe اثنين ثلاثة جاي four kills اربعة ثلاثة منهم snipers. مين بيحمل sniper فؤاد؟ بدي اعطيه لحدا. انا حامل كب كبو. بس semi auto heavy عم اقول لك. عم بقول لك. معي معي campfire. عم بقول لك heavy. ال campfire شو؟ انا بعد ما نقص الدم شو الحمد لله. Campfire حط له. Okay ليكو ما برايي نطلع على شو اسمه هيدي Vikings قبل الكل. في عالم فوق على الفايكنج. شو رايكم نهيل بالاول؟ نحن أربعة، نحن أربعة. حسين تعال تعال قرب لعندي، قرب لعندي. هي حسين منا. Okay يلا. Okay هول اللي بيسي اللي ب Vikings على ينفع سريع. وين حسين؟ انا بدي احاول اطلع خيي باسرع ما في عند هول خيي لانه عم قلقانين مع عالم. يلا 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 انا رايح. مين بدي heavy sniper؟ 6 بدك heavy sniper؟ Please please يكون في rift، please ان شاء الله يكون في rift، ان شاء الله يكون في rift، ان شاء الله يكون في rift. انا مين بده؟ تاخذ bolt، تاخذ bolt محلها يا محمد علي. بديش انا بديش. Oops. اوه عارفك ايه bro. انا كمان فكرت وقع. أنا كمان. فضيت كل materials اتك؟ خذوا خذوا هاي. Oh shit هن high ground. وين هن؟ ما بعرف بعدني مش شايف ولا واحد. وين هذا اللي عم بقص هذا؟ انا عم اقص هذا. لا شو عم تحكي؟ ربحنا الدق؟ كيف هيك خيي؟ كم kills؟ انا وحدة. انا اثنين.